السلام عليكم، اهلا بيكم في كورس صناعة فيديوهات السبورة البيضاء. وفي محاضرة النهاردة هنتكلم على ادخال اللغة العربية للبرنامج، وهنعرف ازاي نحمل برنامج الانكسكيب، وازاي نغير لون الكتابة او لون الخط، وازاي ندخل خطوط للبرنامج، وهنتعرف مع بعض على حركة المورف، وهنتعرف كمان على ازاي نحول الصورة من صيغة BNG الى صيغة SVG، وازاي نزيل الخلفية الموجودة في الصورة. طبعا احنا قلنا في النسخة الموجودة معانا في الكورس بتاعنا بتدعم الكتابة باللغة العربية، واحنا قلنا لو حابب تضيف كتابة من البرنامج بنضغط على علامة التكست الموجودة عندك على الشاشة زي ما هي ظاهرة امامكم، بضغط عليها بيفتح لك الصندوق الحواري بتاع التكست. طبعا هنا بنلاقي نوع الخطوط، وهنا لو انت عايز تضيف خطوط، وهنا ده لون الخط والمحاذاة سواء الى الوسط او يمينا او يسارا. فتعالوا نختار الخط اللي هو مختاره كده ونكتب بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا ممكن نعمل لها محاذاة الوسط يمين او او يسار زي ما حضرتك حابب. طبعا هنا وممكن نختار لون الخط من هنا، ده بالنسبة للبرنامج، وهنقول له موافق. طبعا بيجيب لك الخط بالشكل ده. طبعا ممكن نكبر او نصغر الخط. طبعا بنظبط الكاميرا ونعمل بريفيو كده ونشوف شكل الكتابة ازاي. بيكتبها كتابة عادية جدا وبنفس اللون اللي احنا اخترناه. طبعا ممكن نغير في اعدادات الكتابة من زي ما احنا بنعدل كنا في اعدادات الصورة. طبعا انت عندك هنا اللي هي درو زي ما احنا شفناها كده، نجربها تاني اهي. نلغي الزوم. طب عايزين نشوف لها اعداد تاني كده، ممكن نجرب اللي هي الموف ان. طبعا هنا هنغير اللي هو الايد اللي بتسحب. طالما موف ان قلنا افضل حاجة اللي هي عليها صباعين. ونجرب حاجة تانية. ممكن كمان ان احنا ناخد حاجة اللي هي الفيد ان، نمط الايد. طبعا هنا بص كده ظهرت اهي اللي هو ظهور بعد اخفاء. ممكن نجرب مثلا، طبعا هنا في الكتابة جايب لك حركات تانية، في حاجة كمان اسمها رين دروب. تعالوا كده نجربها. شوفنا كده كأنها بتنزل زي زي المطرة. نجرب حاجة تانية كمان. عندنا هنا بانش، نجرب. تلاقي كلها كأنها حركات او انيميشن للكتابة. في عندك برضو حاجة هنا فيد ويف، تظهر بعد اخفاء بس في شكل موجة. تعالوا كده نشوفها، كأنها موجة اهي، ظهور بعد اخفاء في شكل موجة. وطبعا ممكن نشوف اخر حاجة عندك هنا في الحركات اللي هي تايب رايتر، نشوفها كده كأنه حد بيكتب على آلة آلة كاتبة. طبعا دي كلها حركات للكتابة اللي هي موجودة على على البرنامج. ولكن احيانا في بعض الخطوط، او لو انت الخط ده مش عاجبك عايز تغير نمط الخط، لو جينا احنا هنا مثلا حبينا نغير نمط الخط، قلنا بسم الله الرحمن الرحيم، وبدل ما الخط ده ممكن تعالوا نشوف نجرب مثلا خط زي ده كده، وهنجيب محاذاة في الوسط، وهنخلي لون الكتابة المرة دي باللون الأخضر، ونقول له موافق. شوف هنا بقى جاب لك الكتابة مقلوبة. عشان كده احيانا في بعض أنماط الكتابة الموجودة في البرنامج ما بنعرفش نستخدمها كويس، لأن أساسا البرنامج بيدعم اللغة الإنجليزية. عشان كده احنا بنلجأ بقى لبرنامج تاني وسيط اللي هو الانكسكيب، ان انا بدخل بيه اللغة العربية. طب نحمل ازاي بقى برنامج الانكسكيب؟ طبعا ان شاء الله انا هسيب لكم الرابط بتاع البرنامج دوت في مكتبة المصادر الخاصة بالكورس، ولكن طبعا هو تحميله سهل جدا. طبعا من جوجل كده ونكتب انك
اسكيب، طبعا انا عشان كنت منزله قبل كده فظهر عندك اهو، وتروح مختار على اول اختيار، تلاقي عندك دي الايه، ده البرنامج. طبعا هنا في عندك نسختين، نسخة خاصة بالجهاز اللي هو 64 بت او 32 بت. طبعا احنا عندنا الجهاز بتاعنا عبارة عن 64 بت. بضغط عليه بيحمل. عندك هنا بقى ايه، احنا بنختار اول نسخة اللي هي انستولر NEXE فورمات، نضغط عليها وبيبدأ يحمل معاك. طبعا هو بيعد البرنامج عشان يحمل، طبعا ياخد معاك من وقت ال5 ل10 دقايق في التحميل. بعد ما بتحمله بقى بنبدأ نسطب النسخة عندك على الجهاز. طبعا بتضغط هنا ايه عليها دبل كليك وتبدأ تتبع التعليمات. طبعا انا هنا ظهرت لي رسالة تحذيرية بيقول لي اني انت بالفعل منزل البرنامج ده. طبعا انت بتضغط عليه وبتبدأ تقول له ايه اوكي ثم انستول، ويبدأ يتسطب معاك عندك على الجهاز. بمجرد ما انت تسطبه هتلاقي عندك شكل البرنامج او الواجهة بتاعته هي الواجهة دي. طيب ازاي بقى بنكتب عليها؟ اول حاجة عشان تعرف تكتب وتحدد على الصفحة بتيجي للايقونة الموجودة عندك اللي هي ايه وجنبها شرطة باللون الاخضر. طبعا عندي هنا النسخة نازلة باللغة العربية، فعشان كده هتلاقي عندك الايه الرمز ده او الايقونة دي موجودة عندك على اليمين. لو انت عندك الجهاز باللغة الانجليزية تلاقيها موجودة على الايه على اليسار الناحية دي كده. فانت بتضغط على علامة الايه اللي جنبها شرطة اهو، وتبدأ تحدد على الصفحة وتكتب، وليكن هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. بعد ما انت كتبت بقى قبل ما تحفظ تضغط على علامة السهم الصغير ده عشان تحددها، وبعد كده بتيجي لحاجة اسمها مسار، او لو باللغة الانجليزية تلاقيها بيس BATH، تروح ضاغط عليها ومختار اول اختيار عندك. وليه احنا بنعمل كده؟ عشان بنخليه بيحول الكتابة الى صيغة SVG، بحيث يبقى كل حرف من حروف الكلمة كأنه صورة لوحده، فبيبدأ يكتبها كأنها بتظهر ككتابة. بعد كده بروح بقى على ملف وبقول له احفظ، وبنحدد المكان اللي بيحفظ عليها الصورة عندك، وهنقول مثلا بسم الله، هنسميها بسم الله، ونبدأ نعمل لها ادراج داخل البرنامج. نروح كده نجيبها بقى ادراج from my computer، وادي بسم الله الرحمن الرحيم اهي، اقول له اوبن، جات لك اهي. طيب نيجي هنا بقى لها نفس الاعدادات اللي احنا خدناها قبل كده، هنخليها درو، هنخلي المدة بتاعتها مثلا ثانيتين، ونظبط الكاميرا عليها ونبدأ نقول له بريفيو. بيبدأ يكتبها كتابة عادية جدا زي كأنها موجودة على البرنامج. طب عايز اغير اللون بتاعها، اجي هنا طبعا هنا ايه، بدل ما هي فول كلر هنختار بقى شيل اوت، يظهر لك الالوان بتاعتها، تختار اللون اللي انت محتاجه وليكن الازرق، واقول له موافق، وتعالوا كده نعمل بريفيو، يظهر لك باللون الايه، باللون الازرق. طبعا ممكن بعد كده بقى تختار الايه الآلية اللي انت عايزها بقى، سواء كانت درو او موف ان او فيد ان، اي ما يكون. طبعا افضل حاجة بالنسبة للكتابة والمنطقية هي الدرو، ان هي بتتكتب كتابة. طب لو احنا بقى محتاجين نغير نوع الخط او نمط الخط، الخط ده مش عاجبك، عايز تجيب شكل تاني او نمط تاني للايه للخط، نعمل ايه؟ عندنا مكتبة الخطوط العربية، انا هسيب لكم الرابط بتاعها في مكتبة الكورس، وكمان في رابط تاني وموقع مميز جدا انا عن نفسي بستخدمه، بنجيبه من جوجل، وهسيب لكم برضو الرابط بتاعه في المكتبة، اسمه عرب فونتس. نيجي هنا في جوجل ونكتب عرب فونتس خطوط اهي، تختار اول اختيار وعرب فونتس. بعد كده هتلاقي عندك ايه، بيجيب لك خطوط كتيرة جدا، وكل خط يعني ده نوع خط وده المعاينة بتاعته، ده خط والمعاينة بتاعته اهي. طبعا احنا هنا تفضل طبعا خطوط كتيرة جدا، دور فيها على الخطوط اللي انت ايه محتاجها، وشوف بقى حسب، طبعا دي اذواق بتختلف من شخص لاخر. لو انت بتدور بقى على نوع خط معين وعارف اسمه فممكن تبحث عنه هنا. طبعا انا عندنا نوع خط كويس عجبني، ممكن نجربه كده، اسمه النسيب باللغة الانجليزية، نسيب، واقول له سيرش اهو ظهر لك النسيب ريجولار، وادي نمط الخط. عايزين ننزله نعمل ايه؟ نضغط على تحميل، وتنزل تحت كده بيقول لك ايه
تحميل مباشر، بيبدأ بيحمل عندك وبينزل في الداون لود. هو اتحمل معاك اهو، تضغط عليه. طبعا ده الاسم بتاعه النسيب. طبعا بتقول له بقى انستول وتأكيد. طبعا لو ضغطت على انستول بيقول لك هو بالفعل الخط ده موجود عندك، فعشان كده ايه ما نزلوش، لكن انت عندك طبعا ايه بينزل على طول، وتعرف اسمه كويس عشان نبدأ نستخدمه في البرنامج. عندنا برضو نوع خط تاني برضو جميل كده في الكتابة، اسمه دي جي شامل، واقول له سيرش. طبعا بنشوف الصفحة التانية، في اهو دي جي شامل لايت، وفي دي جي شامل بلاك. هو ده برضو بعمل له تحميل من هنا، وبنزل للصفحة بقول له تحميل مباشر، بيحمل عندك. طبعا لما تيجي بقى تعمل له تسطيب عندك في الجهاز اهو اسمه اهو دي جي شامل بلاك. طبعا هتقول له انستول، هيظهر لك هو بيقول لك بالفعل محمل عندك قبل كده. اما انت بقى بتقول له انستول ثم يس، ويبدا يحمل عندك على الجهاز. بس عشان بتبدا بعد كده هنا تيجي تكتب وتلاقي الخطوط دي عندك موجوده، طبعا بتضغط على علامه الاي اي الكتابه، وتبدا هنا تكتب. وليكن مثلا نيجي نكتب مثلا فيديوهات السبورة البيضاء. هنا بقى طبعا هو انا مختار هنا خط اللي هو دي جي شامل. لو عاوزين بقى نختار النسيب، هنا بنيجي هنا في المكان ده وبكتب النسيب باللغة الإنجليزية. النسيب بدأ يظهر معاك اهو، كتبها لك بايه بقى النسيب. طب عايز تكتبها بالدي جي شمال، تبدا هنا تكتب دي جي شمال ويبدا يظهر عندك وتختارها. تعالوا كده نجرب الخط ده. بعد ما كتبنا خلاص نضغط على علامه السهم الصغير ثم البيس او المسار، ونختار اول اختيار ونحفظها عندنا على الجهاز. هنديها مثلا فيديو، ونبدا نعمل لها ادراج على البرنامج. روح للبرنامج واقول له حمل لي صورة عندي من الجهاز. ادي فيديو اهي، هتلاقيها بالمنظر ده. يبقى انت عندك نمط دي جي شامل وفيديوهات السبورة البيضاء، وعندك مكتبة الخطوط العربية، وعندك اللي هو عرب فونتس. نزل منهم الخطوط اللي انت هترتاح لها وتحب تشتغل بيها. تعالوا كده نجرب بريفيو. نثبت الكاميرا الاول واقول له بريفيو على الخط ده بالشكل ده. طبعا بتغير اللون زي ما اتعرفنا عليه قبل كده. بنيجي هنا بدل فول كلر اختار اخر اختيار اللي هو شيل اوت، وابدا اختار اللون اللي انت محتاجه، وتقول له موافق وتعمل عليها بريفيو. بيكتبها لك بالشكل اللي انت طبعا ممكن تتحكم بقى في حجم الكتابه، تصغر الخط هنا من السحب والافلات، او تكبر حسب ما انت عايز. طبعا في موقع كمان بيشكل لك الخط بتاعك او الكلمات او الجمل اللي انت بتكتبها، ويبقى ده مفيد جدا لمعلمين اللغة العربية. لو انت عاوز تكتب مثلا بتشرح نحو وعايز تكتب جملة كده وتحط عليها التشكيل وتبدأ تعربها، الموقع ده برضو مفيد جدا، وانا هسيب لكم الرابط بتاعه برضو في مكتبة الكورس بتاعنا. الموقع ده اسمه حروفك. ده شكل البرنامج. تكتب مثلا هنا الجملة، مثلا هنقول مثلا محمد نشيط، وعايز يشكلها لي، بقول له تشكيل. طبعا هنا عندي بس مشكلة في الانترنت. طبعا مجرد ما انت ضغطت على التشكيل بيبدأ هنا يشكلها لك زي ما انت محتاجها، بيحط لك عليها التشكيل بتاعه. نيجي بعد كده لجزء مهم جدا، وهو ازاي نشيل الخلفية من الصورة. مش كده وبس، ده احنا ازاي كمان نحول الصورة من صيغة PNG الى صيغة SVG، وكل ده باستخدام برنامج الانكسكيب اللي احنا اتعلمنا ازاي ندخل بيه اللغة العربية على برنامج الفيديو سكرايب. وتعالوا الاول طبعا ندخل صورة على البرنامج الفيديو سكرايب الاول بصيغة PNG، ونشوف ازاي البرنامج بيرسمها. طبعا هقول هنا from my computer ونختار الصورة دي، هقول له موافق. نبدأ نصغر الصورة ونثبت الكاميرا على الوضع ده، ونقول هنا بريفيو.
ناخد بالنا هنا الصورة بدأت تدهن دهان لأنها بصيغة الBNG. تعالوا بقى نروح لبرنامج الانكسكيب ونبدأ نزيل الخلفية ونحول الصورة من صيغة الBNG إلى صيغة الSVG. طبعا دي واجهة البرنامج، بضغط على ملف وبقول له Open أو افتح، وبختار الصورة. بعد كده نحدد الصورة الأول واضغط على مسار أو بيس اللي هو BATH، واختار تالت اختيار اللي هو تريس بيت ماب. بعد كده عشان احافظ على الوان الصورة بنختار مالتي كولر، ثم بنضغط على برايتنس ستيب واختار الوان، ثم اعلم على تنعيم وستيك وريموف باك جراوند، التلاتة دول مع بعض، واقول له بعد كده ايه ابلاي. كده اصبحت الصورة، شلنا الخلفية واصبحت بصيغة SVG. نبدأ نعمل لها حفظ، اقول هنا احفظ ونبدأ هنا نحفظها، نقول بوي ونقول حفظ. نروح بقى للبرنامج الفيديو سكرايب واعمل ادراج للصورة اللي احنا ايه لسه حافظينها، اقول from my computer ونختار البوي. هنلاحظ الصورة هنا ايه نفس الصورة اهي، الخلفية مش موجودة. تعالوا بقى نثبت الكاميرا على الوضع ده ونرسم الصورتين، بريفيو للصورتين ونشوف الفرق اللي ما بينهم. هنا اتدهنت دهان لانها بصيغة الBNG، هنا بدأت تترسم كأنها متاخدة من مكتبة الفيديو سكرايب. يبقى احنا كده اتعلمنا ازاي نشيل الخلفية وفي نفس الوقت ازاي نحول الصورة من صيغة الBNG الى صيغة الSVG. نيجي بعد كده لجزء مهم جدا واخر جزء في محاضرة النهاردة، وهي حركة المورف. طبعا احنا يمكن اتكلمنا عن حركة المورف لما جينا شرحنا التطبيق العملي على اول محاضرة، وجينا شرحنا الجزء الخاص بالمنقلة والمسطرة وازاي ايه نحط المنقلة وبعد كده نرجع نشيلها تاني. واحنا ساعتها قلنا ان في طريقتين لحركة المورف، ساعتها شرحنا طريقة وقلنا الطريقة التانية هنشرحها في المحاضرات بعد كده. النهاردة هنعيد شرح الطريقة اللي فاتت وهنشرح الطريقة التانية. تعالوا كده نسترجع مع بعض حركة المورف اللي عملناها ساعة المنقلة والمسطرة. احنا قلنا أول حاجة بنجيب منقلة، بعد كده بنجيب مسطرة كنا بنخليها بالوضع ده، بعد كده بنظبط الاعدادات بتاعه المسطره طبعا حسب منطقيه العرض. قلنا ايه المنقله مش هتترسم ولكن هتبقى موف ان، وهنحركها مثلا من الاتجاه ده ونختار ليها اللي هي الايد اللي ليها صباعين ونقول له موافق موافق. نيجي بعد كده للمسطره، قلنا برضو هنخلي الحركه بتاعتها عباره عن موف ان وهنجيبها من الاتجاه ده ونخلي هنا برضو الايد اللي لها صباعين ونقول هنا ايه موافق. نيجي بعد كده الجزء اللي ظهر قدامنا ده احنا بنسميه الفريم او الجزء اللي بيظهر على شاشة الفيديو. قلنا عشان نعمل حركة مورف هنا احنا بنختار اي صورة تانية ونحطها بره الكادر ده نهائي او بره الفريم ده خالص ونعمل لها ايه المورف. فتعالوا كده نجيب صورة، اي صورة طبعا، وليكن هناخد مثلا الكتابة دي فيديوهات السبورة البيضاء وهنحطها في فريم او بره الشاشة دي نهائي خالص اهي. بعد كده نرجع لشاشة مين المنقلة والمسطرة، وبنثبت الكاميرا بتاعة الصورة الأخيرة اللي هي فيديوهات السبورة البيضاء على كاميرا المنقلة والمسطرة. نيجي بعد كده نخش على الإعدادات بتاعة فيديوهات السبورة البيضاء ونخلي هنا الحركة اللي هي المورف، وطبعا كلير ان طبعا هنا احنا محتاجين بقى ان الايه المنقلة تختفي، فهنعلم على كلير ايتم. وبعد كده طبعا المورف بيكون من حركة الايه المنقلة، يعني معنى كده اظهر فيديوهات السبورة البيضاء واخفي مين المنقلة. وبنخلي هنا الانيميشن بتاعها 0 والترانزيشن برضو هنا 0 ونخلي البوز زي ما هو اللي هي نص ايه نص ثانية والموافق. وتعالوا كده نجرب العرض مع بعض، بس ايه نتأكد تاني من وضع الكاميرا، الغي الكاميرا القديمة ونحط الكاميرا الايه الجديدة ونعمل بريفيو. حط المنقلة، بعد كده المسطرة، بعد كده المنقلة ايه اختفت. طبعا هو عمل عشان ايه
الزوم ان، فاحنا هنشغلها تاني ونلغي الزوم ات اند. شوفها كده تاني اهي، اتشالت واتحطت الايه المنقلة. عندنا بقى في طريقة تانية، اللي هي بقى الطريقة التانية، احنا هنسيب دول تاني كده ونعمل الطريقة التانية. برضو هندرج المنقلة، بعد كده هنجيب المسطرة وليكن هنخليها بالوضع ده كده، ونحاول نصغر المنقلة شوية، وهنيجي بقى للمنقلة ونعمل لها ايه كوبي وبيست في نفس المكان هو، ولكن طبعا بنخليها بعد الايه بعد المسطرة. نيجي بقى للصورة التانية واختار هنا اللي هي مورف وكلير ايتم من اللي هي المنقلة دي، وهنا بدل ما هي بقى سوليد 100، احنا قلنا السوليد هنا بتخفي الصورة نهائي، فانا بخليها 0 واقول له ايه موافق. تعالوا كده بقى ايه، طبعا نرجع نظبط اعدادات المنقلة دي تاني، اللي احنا قلنا موف، ونخلي حركة الهاند اللي هي الايد دي موافق، والمسطرة نفس النظام هتبقى موف ان، ونخلي حركة الهاند كده، ونختار الايد دي، وابدأ اظبط الكاميرا على الوضع ده، ونعمل بريفيو من الوضع ده كده. هيحط المسطرة هنا. ايه اللي حصل بقى؟ عشان التوقيت بتاعها بقى، نيجي نرجع هنا للتوقيت واخليه هنا ايه 0، والترانزيشن برضو هنا ايه 0. وتعالوا كده نشغلها مرة تانية بريفيو. حط المنقلة بعد كده المسطرة، واختفت الايه المنقلة اهي. يبقى اذا احنا كده عملنا الطريقتين بتاعة الايه المورف، واظن الطريقة التانية كمان اسهل من انك انت تحط صورة وتطلعها بره الفريم، وخاصة لو انت محتاج تعمل زوم اند اللي هو الوضع الزوم بتاع نهاية اللقطة او الشاشة. احنا ممكن نجرب مثال تاني لحركة المورف مثلا، وليكن واحنا كمدرسين وبنشرح مثلا وبنحط علامة صح او خطأ، فانا ممكن احط علامة صح وارجع اشيلها واحط مكانها علامة ايه علامة خطأ. فممكن مثلا نشوف كده علامة صح هنا، نقول مثلا هنا رايت GHT ونجيب علامة صح. شوف كده علامة صح مناسبة. ممكن نختار اي ممكن العلامة دي مناسبة اهي، نصغرها كده. ممكن نغير الشكل بتاعها مثلا، بدل ما هي اخضر، طبعا احنا قلنا بنتغلب على الشكل ازاي. نيجي هنا طبعا هنا لا هنا فول كولر، فانا ممكن اختار اللون الاسود. طب لو ملهاش هنا فول كولر نختار اللي هو شيل اوت، ونختار الظل بتاعها اللون الايه الاسود. نيجي بعد كده بقى محتاجين بعد ما بتظهر علامة الصح تبدأ تتحول الى ايه علامة خطأ في نفس الوضع هو. فابدأ اهي اجيب صورة تاني بقى اللي هي ايه، طبعا ممكن نكتب هنا كمان اللي هي علامة الاكس، واقول له هنا ايه جو. هي بدأت تظهر معاك اهي اكتر من علامة. ممكن نختار مثلا احنا العلامة دي، ونبدأ نصغر حجمها بحيث تكون متناسبة كده، ونخلي لونها اللون الاسود هنا اهي. طيب عاوزين بقى احنا نعمل مورف للصورة التانية اللي هي علامة الاكس او الخطأ من علامة الصح. فانا باجي على اعدادات الصورة التانية واختار الحركة هنا اللي هي مورف. طبعا احنا محتاجين ان هي تختفي، فانا هعلم على كلير ايتم واختار بقى حركة المورف من فين، من اخر صورة، ونخلي طبعا التايم هنا بتاعها ايه انيميشن 0 والترانزيشن 0. ونبدأ كده نثبت الكاميرا على الوضع ده، ونقول هنا ايه بريفيو من الصورة دي. حط علامة الصح اتحولت الى علامة ايه خطأ.
لو انا عاوز اخلي يحط الاتنين على بعض بحيث ما يشيلش علامة الصح، طبعا هنيجي هنا بدل ما هي كلير ايتم احذف علامة الصح اللي عندها، وتعالوا كده نعمل بريفيو. حط علامة الصح وحط عليها علامة الايه، علامة الخطأ. طبعا احنا ممكن نستخدم كمان حركة المورف كمان، وخاصة مع مدرسين مادة العلوم، في مثلا شرح اللي هي كواكب المجموعة الشمسية او دوران القمر حول الارض. احنا ممكن نجيب مثلا هنا صورة الارض اللي هي ايرث، ممكن نختار مثلا الصورة دي كويسة معبرة، نصغرها. طبعا نخلي الاعدادات بتاعتها طبعا دي درو عادي، وهنا الانيميشن بتاعها مظبوط. نيجي بعد كده نجيب بقى صورة القمر، هنقول مثلا مون. نختار اي صورة معبرة للقمر، وليكن مثلا ممكن نختار الصورة دي ونصغر حجمها. ده الايه، القمر. نجيب بقى المدار اللي هو عبارة عن سيركل، دايرة. هقول هنا سيركل، سيركل. ممكن ناخد مثلا وليكن الدايرة دي، ونحاول نخليها كمدار، شكلها طبعا بيضاوي بحيث ايه، ونبدأ. طبعا هنا تحس ان القمر جاي ورا المدار، فاحنا بنعمل ايه، بنحرك الدايرة نخليها بعد كوكب الارض، وبعد كده القمر بحيث يجي القمر ايه فوق الخط. طبعا احنا عاوزين بقى نخلي القمر ايه بيدور حوالين كوكب الارض. بنعملها ازاي؟ نيجي مثلا للصورة دي وبنسخها، اقول هنا كوبي وبلزقها بيست واحطها مثلا هنا، بعد كده كوبي تاني وبيست ونحطها مثلا هنا، بعد كده نسخة كوبي وبيست، واخد الصورة دي كده. حطينا 4. نيجي بقى نعمل المورف ازاي؟ طبعا نثبت الكاميرا عليهم كلهم على الوضع ده عشان ما ننساش. طبعا احنا ادي اول ايه صورة اهي. نيجي على الصورة التانية اللي هي دي، ونبدأ نخلي هنا المورف من ايه بقى، من اخر صورة اللي هي دي. طبعا احنا محتاجين هنا لازم نخليها كلير ايتم، ونحاول نخلي اللي هو ايه الانيميشن 0 والترانزيشن 0. نيجي بعد كده للصورة اللي بعدها، نخليها برضو مورف واللي كلير، ونخليها من اخر صورة اللي هي دي، ونخلي الانيميشن 0 والترانزيشن 0. نيجي اللي بعدها لدي ونخلي هنا الحركة مورف برضو كلير ايتم، ونخليها من اخر صورة اهي، ونخلي الانيميشن 0 والترانزيشن 0. وتعالوا كده نشوف الايه الشغل بتاعنا. طبعا يفضل اول صورة دي المنطقية العرض بقى تظهر بدل ما هي درو كأنها ايه كانت موجودة وبدأت تظهر، اللي هي فيد ان. ونبدأ نشوف منطقية العرض. تعالوا كده نبدأ من اول الايه اللي هي كوكب الارض اترسمت، ظهر المدار، القمر الاول، بدأت الحركة بتاعته اهي. مثلا لو احنا بنعمل ممكن نستخدم حركة المورف لو احنا مثلا بنعمل فيديوهات عن كرة القدم او عن الرياضة، نشوف مثلا ازاي بتتحرك كرة القدم. فنعمل مثلا هنا، هقول هنا بول، كرة، نختار اي صورة لكرة، نختار اي صورة هنا معبرة،
ممكن الصورة دي ونصغرها اهي، نعمل لها كوبي وبيست وناخد الصورة التانية في المكان ده. طبعا نثبت الكاميرا على الوضع ده كده، نعمل المورف من الصورة التانية، قول هنا اخليها بقى دي ايه، مورف وكلير ايتم، ومن اخر صورة اللي هي صورة الكرة، ونخلي هنا ايه الزمن 0 و0. بس نيجي بقى عشان تظهر الكرة كمنطقية العرض، الكرة وهي بتتحرك بتلف حوالين نفسها، فانا محتاج اعمل لها زي روتيت، فبنخلي مثلا الدوران هنا يعني 180 او مضاعفتها، ممكن 180 360، وكل ما نزود الروتيت كل ما بتظهر منطقة العرض اكتر، فممكن مثلا نخليها 360 ونقول ايه موافق، ونبدأ نعمل بريفيو ونشوف كده. طبعا هنا ايه ظهرت مرة واحدة، فعشان تظهر حركة الكرة هنضطر ان احنا ايه نخلي هنا الزمن في زمن مدة كبيرة وليكن 4 أو 5 ثواني، وتعالوا كده نشوف. بص الكرة بقى بتتحرك ازاي، كأنها بتتحرك منطقية اهي. طبعا عايز تخليها تلف اكتر، نخلي ايه نزود قيمة الدوران ده، بدل ما هي مثلا نخليها 720. عايز تخليها اسرع قلل الزمن شوية، خليها مثلا 3، ونشوف كده العرض بتاعها ازاي. بريفيو من الوضع ده، رسمت الصورة اهي وبدأت تتحرك وبدأت ايه تعمل الدوران روتيت. يبقى اذا من الحركات المهمة جدا في برنامج الفيديو سكرايب هي حركة الايه المورف، وبتدي الرسمة او المشهد بتاعك كأنه حاجة حية كده من الايه من الطبيعة. ممكن كمان نعمل حركة المورف لحركة السيارة على الطريق. تعالوا كده نجيب ايه مثلا سيارة، هنقول هنا كار، ونشوف اي سيارة كده ايه مناسبة. طبعا احنا ممكن نختار السيارة دي. طبعا السيارة دي هتخلينا بقى، يمكن شرحنا احنا حركة الموف ان قبل كده، لو احنا بس عايزينها بتتحرك نجيب بقى طريق، هقول رود، ندور على رود مناسب. ممكن ناخد طريق زي ده، نيجي هنا بقى نجيب الايه السيارة ونحطها طبعا جاية وراها، فبنعكس اجيب الطريق مكان السيارة، وبعد كده السيارة اهي ونحطها على الطريق. نعمل بقى اللي هي ايه نسخة من السيارة تاني، كوبي وبيست، وناخد السيارة نحطها هنا كده. طبعا احنا بنعمل لها حركة هنا ايه مورف وليس حركة موف ان، لان احنا ممكن بنفس المشهد ده كده لو احنا لغينا السيارة التانية اللي احنا عملنا لها كوبي كده نلغيها، ممكن نخلي السيارة تتحرك كحركة هنا ايه، نثبت الكاميرا الاول على الوضع ده كده، ونيجي للسيارة هنا ونخليها موف ان، وبتيجي من هنا، ونحاول بقى نلغي الهاند هنا. طبعا هنا المنطقيا وهاند مفيش ايد خالص بتسحب الايه السيارة، ونبدأ نخلي بقى منطقة العرض الطريق هنا بدل ما هو درو هيبقى فيد ان، ونبدأ نشغل بقى من الوضع ده كده. طبعا احنا جت وقفت هنا ليه، لان احنا كنا حاطين اساسا المفروض الصورة تتحط في المكان ده كده. نعمل بريفيو تاني اهي. طيب لو عايزين بقى نفس الحركة دي بقى بس نعملها على ايه، على المورف، هنختار نسخة من الطريق بيست، ونختار نسخة هنا، والسيارة برضو كوبي
وناخد منها نسخة نحطها هنا بقى، ونختار نسخة تانية ونحطها هنا. طبعا المفروض الطريق دي هتيجي هنا كده، والسيارتين دول كده. نيجي هنا بقى للسيارة الأخيرة دي بقى نعمل لها المورف من آخر حاجة. السيارة الأخيرة ونخليها كلير ايتم، ونخلي البوز نص ثانية والانيميشن 0 والترانزيشن 0، ونبدأ نعرض المشهد ده من الطريق. طيب نحاول بقى نزود الزمن عشان تبان ان السيارة بتتحرك. خليها مثلا 3 ثواني. نيجي بس السيارة الأولى بدل ما هي موف ان نخليها كأنها فيد ان، بتظهر بعد اختفاء. ونبدأ نعرض السيارة اهي، بدأت السيارة تتحرك موف ان. طيب ممكن كمان نرسم حركة السيارة بشكل تاني. نجيب رود برضو طريق تاني بقى، رود ناخد مثلا وليكن الطريق ده. نحاول بس ان احنا نجيب مشهد جديد، نثبت الكاميرا على الوضع ده. ممكن نخليه هنا فيد ان. نبدأ بقى نشوف سيارة كار. عاوزين بقى هنا سيارة بقى اما مداك وشها بتتحرك عليك او مداك ظهرها وبتبعد عنك، فنشوف بقى اي صورة تكون مناسبة تنفع. ممكن الصورة دي، هنحاول نشوف صورة. ممكن الصورة دي، نشوف صورة تانية. ممكن ناخد الصورة دي، بس بدل ما هي لونها كده ممكن نعدل اللون بتاعها. ممكن بدل ما هي فول كولر نخليها اوت لاين بحيث تبقى واضحة. ونبدأ هنا نحط السيارة مثلا كأنها طبعا موجودة من بعيد اهي، وكل طبعا ما بتقرب عليك بتبدأ السيارة بتوضح اكتر. ده كده اللي هو الوضع بتاعها. هنسخها بقى كوبي وبيست، واخد منها النسخة التانية ونحطها مثلا هنا. طبعا لما بتقرب عليك بتكبر الصورة، فنحاول ان احنا نكبرها، ونثبت الكاميرا على الوضع ده كده. ونيجي بقى مورف من الصورة التانية، مورف، وهنا نخليها كلير ايتم، ومن الصورة الأخيرة اللي هي دي ونخلي انيميشن 0 والترانزيشن 0. وتعالوا كده نجرب من اول الطريق. هنا اهو ظهر الطريق، اترسمت السيارة، بدأت تتحرك. طبعا لو انا عايز نخلي الحركة ببطء ازود الرسم، بدل ما هي هنا مفيش خالص زمن اخليها بقى ممكن مثلا 3 ثواني، والترانزيشن نخليها 0. تعالوا كده نجرب تاني. كأنها بتتحرك حركة طبيعية جدا. وبكده نبقى احنا انتهينا من محاضرة النهاردة. يا رب نكون استفدنا. طبعا محاضرة النهاردة من المحاضرات المهمة جدا في كورس فيديوهات السبورة البيضاء. فياريت نحاول نطبق عليها الجزء اللي احنا خدناه النهاردة. والسلام عليكم.